अस्सलाम वालेकुम सामईन सुनने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। अब मैं तिलावत शुरू करती हूँ सूरह अल-फुरक़ान सूरह अल-शुरा की। तो शुरू करती हूँ मैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ाना अला अब्दिही लियकूना लिल आलमीन नज़ीर। निल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वलम यत्तख़िज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्कि व खलक़ कुल्ल शैइन फ़क़द्दरहु तक़दीरा वत्तख़ज़ मिन दूनिही आलिहतन ला यख़्लुक़ूना शैअन व हुम यख़्लुक़ून वमा यमलिकून लिअन्फुसिहिम ज़र्रन वला नफ़अन वमा यमलिकून मौतन वला हयातन वला नुशूर। वक़ालल्लज़ीन कफ़रू इन हाज़ा इल्ला इफ़्कुन मुफ़्तरः वअनाहु अलैहि क़ौमुन आख़रून फ़क़द जाअू ज़ुल्मन वज़ूरा वक़ालू असतीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फ़हिय तुमला अलैहि बुक्रतन व असील। क़ुल अनज़लहु अल्लज़ी यअलमु सिर्र फ़िस्समावाति वल अर्ज़ इन्नहु कान गफ़ूरर रहीम। वक़ालू मा लिहाज़ल रसूल याकुलु त्तआम व यमशि फ़िल अस्वाक़ लौला उन्ज़िला अलैहि मलकुन फ़यकून मअहु नज़ीर। औ युल्क़ा अलैहि कन्ज़ुन औ तकूनु लहु जन्नतुन यकुलु मिन्हा वक़ाल अज़्ज़ालिमूना इन तत्तबिऊना इल्ला रजुलन मस्हूरा उन्ज़ुर कैफ़ ज़रबू लकल अमसाल फ़ज़ल्लू फ़ला यस्ततिऊन सबीला। तबारकल्लज़ी इन शअ जअल लक खैरम मिन ज़ालिका जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अनहार व यजअल लक क़सूर। बल कज़्ज़बू बिस्सआति व अतदना लिमन कज़्ज़ब बिस्सआति सईरा इज़ा रअतहुम मिन मकानिन बईदिन समिऊ लहा तग़य्युज़न ज़फ़ीरा व इज़ा उल्क़ू मिन्हा मकानन ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبور لتدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصير لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. قال سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصير وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وآتوا عتوا كبير يوم يرون الملائكة لبشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا مهجور وقدمنا إلى عامل من أمال فجعلناه هباء منثور أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيل ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيل الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسير ويوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيل يا ويلتي ليتني لم أتخذ فلانا خليل لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذوه وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجور وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصير وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيل ولا يأتونك بمثال إلا جئناك بالحق وأحسن تفسير الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيل ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزير فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدمير وقوم نوح لما كذبوا الرسول أغرقناهم وجعلناهم للناس آيات وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثير وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبير ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشور وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا وهذا الذي بعث الله رسول إن كاد لا يضلون عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيل
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيل أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل السبيل ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليل ثم قبضناه إلينا قبضا يسير وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشور وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهور لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثير ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفور بلوا شيئا لبعثنا في كل قرية نذير فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبير وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا مهجور وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسابا وسهرا وكان ربك قدير ويعبدون من دون الله ما ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهير وما أرسلناك إلا مبشرا ونذير قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيل وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبير الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبير وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرون وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكور وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا
وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن أعمالا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وآمن صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كرام والذين إذا ذكروا بآيات ربهم ويخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحيات وسلام خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يبوء بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما सूरे शोरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तासामीम तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन लका बाखिउन नफ्सक अल्ला यकूनु मुमिनीन इन्ना शान नज़्ज़िल अलैहिम मिनस समाई आयातन फदल्लत अनाकुहुम लहा क़ादीन वमा यतीहिम मिन ज़िक्रिन मिनर रहमानि मुहदसिन इल्ला कानु अन्हु मुरिदीन फ़क़द कज़्ज़बू फ़सय्यातिहिम अंबअू मा कानू बिही यस्तहज़िऊन अवलम यरू इलल अर्दि कम अंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि ज़ौजिन करीम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयात वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन वइन्न रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम वइज़ नादा रब्बुका मूसा अन इत्तिल क़ौमज़ ज़ालिमीन क़ौम फ़िरऔन अला यत्तक़ून क़ाल रब्बि इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून वयज़ीक़ु सदरी वला यंतलिक़ु लिसानी फ़अरसिल इला हारून वलहुम अलय्य ज़ंबुन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलून क़ाल कल्ला फ़ाज़हबा बिआयातिना इन्ना मअकुम मुस्तमिऊन फ़अतिया फ़िरऔन फ़क़ूला इन्ना रसूलु रब्बिल आलमीन अन अरसिल मअना बनी इसराईल क़ाल अलम नुरब्बिका फ़ीना वलीदन वलबिस्त फ़ीना मिन उमूरिका सिनीन वफ़अलत फ़अलतक अल्लती फ़अलत वअन्त मिनल काफ़िरीन क़ाल फ़अलतुहा इज़न वअना मिनद्दालिलीन फ़फ़ररतु मिनकुम लम्मा ख़िफ़्तुकुम फ़वहब ली रब्बी हुक्मन वजअलनी
من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن أعبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ولا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فات به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم من يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجميع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن أذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلا سوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. وأوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنة وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود الذين وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتلوا عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه قومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين
وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا ونؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلى الله على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجيني ومن معي من المؤمنين فأنجينه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعض الباقين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريء آيات تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنة وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم قالوا سواء علينا وأست أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنة وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين
फत्तकुल्लाह वअतीऊन वला तुतीऊ अमरल मुस्रिफीन अल्लज़ीना युफ़्सिदूना फिल अर्दि वला युस्लिहून क़ालू इन्नमा अंता मिनल मुसहहरीन मा अंता इल्ला बशरुम मिस्लुना फ़ाती बिआयातिन इन कुन्ता मिनस सादिक़ीन क़ाल हाज़िही नाक़तुल्लहा शिरबुन वलकुम शिरबु यौमिन मालूम वला तमस्सूहा बिसूइन फ़याख़ुज़कुम अज़ाबु यौमिन अज़ीम फ़अक़रूहा फ़अस्बहू नादिमीन फ़अख़ज़हुमुल अज़ाबु इन्न फ़ी ज़ालिका लआयात वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन व इन्न रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम कज़्ज़बत क़ौमु लूतिन लिल मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम लूतुन अला तत्तक़ून इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फत्तकुल्लाह वअतीऊन वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन अततूनल ज़ुक्राना मिनल आलमीन वतज़रूना मा खलक़ा लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम बल अंतुम क़ौमुन अदून क़ालू लइन लम तंतही या लूतु लतकूनन्ना मिनल मुख़रजीन क़ाल इन्नी लिअमालिकुम मिनल क़ालीन रब्बी नज्जिनी व अहली मिम्मा यामलून फ़नज्जयनाहु व अहलहु अजमईन इल्ला अजूज़ा फ़िल ग़ाबिरीन सुम्मा दम्मरनल आख़िरीन व अमतरना अलैहिम मतारा फ़साअ मतारुल मुनज़रीन इन्न फ़ी ज़ालिका लआयात वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन व इन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम कज़्ज़ब अस्हाबुल यकातिल मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम शुऐबुन अला तत्तक़ून इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फत्तकुल्लाह वअतीऊन वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन ऊफ़ुल कील वला तकूनू मिनल मुख़सिरीन वज़िनू बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम वला तबख़सुन्नास अश्याअहुम वला ताअसू फ़िल अर्दि मुफ़सिदीन वत्तक़ुल्लज़ी ख़लक़कुम वलजिबिल्लतल अव्वलीन क़ालू इन्नमा अंता मिनल मुसहहरीन वमा अंता इल्ला बशरुम मिस्लुना व इन नज़ुन्नुका लमिनल काज़िबीन फ़अस्क़ित अलैना किसाफ़म मिनस समाइ इन कुन्ता मिनस सादिक़ीन
قال ربي يعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبور الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة ولا يشعرون فيقول هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكر وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدعوا مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن نسوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشراء يتبعوهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا
वस्कुरुल्लाह कसीरम वंतासरु मिन बादि मा ज़ुलिमु वसयअलमुल लज़ीना ज़लमु अय्यामुन कलाबियन क़ालिबून सदक़ल्लाहुल